اموري هاي منو؟ حبيبتي. لعداني شنو؟ حبيبتي. اموري هاي منو؟ حبيبتي. لعداني شنو؟ حبيبتي. لعداني اروح. واني همين اروح. واني هم اروح. اقعد. لعد اني رايحة وحطلع من حياتك. قولي لي موت. وانا ما حطلع من حياتك. قولي لي موت. هسه فهمني، انت ليش جامعنا اثنيننا؟ انا احبكم اثنينكم واموت عليكم اثنينكم وما اقدر استغنى عنكم اثنينكم. يعني انت صار لك سنتين تكذب علي؟ مع الاسف عليك ريهام، انا احبك واموت عليك، احب اخلاقك واحب ادبك لحد الساعة 6 العصر، ورا 6 العصر حباشتي. يعني انا شفت مسائي لعد اقوم اروح. قولي لي موت. انت طلعت رجال شرقي. شرقي ادب الشرقي اللي تقولين عليه يموت على ريهام، والادب سز اللي بداخلي يعشقك. خلاص مبروك عليك، اتزوجها وعوفني. خب قولي لي موت. انت حر. ريهام انت فتاة احلام امي، وعاشتي فتاة احلامي. واني انت تجيب لنا عصير. ماكو عصير. خب قول لي موت.